السلام عليكم الاخوان والاخوات. هنايا هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نبدا معكم الستوك ديال هذا الموديل ان شاء الله. هنايا كما العادة نفس الطريقة ديال فتح الستوك، كنطويو الثوب مثلث وخصو يجينا من هنايا نيشان، هذا مقاد مع هذا باش كتجينا الفتحة او في مقاده. هنايا غادي نبداو. غادي نزيدو دائما غرزه من الجناب. هنايا انا هنايا غادي نبدا النيت، غادي نخلي هادي وغادي نخدم هادي. الطريقة ديال هذا الموديل كيبدا بنفس الطريقة ديال الكوزه، يعني ماشي كوزة اللي فيه غرزه في الثوب. نزيد غرزه هنايا، نخدم جوج غرزات فوق العوينة، نخدم هاد الغرزه اللي زدت هنايا، ردوا ليها البال كتكون مخبعه، غرزه في الثوب، نزيد غرزه هنا، نخلي هاد الغرزه وغادي نخدم الثانية، نخلي هاد الغرزه وغادي نخدم الاخيرة. دابا تكونوا عندنا جوج ديال العوينات، غرزه في الثوب، نزيد غرزه هنا، نبقاو نزيدو حتى نوصلوا للعدد اللي بغينا في الغرز. دابا كل عوينه نخدموا فوق منها جوج غرزات، نتمنى يكون الفيديو واضح. بالنسبة للصورة شوية مغلوق. غرزه في الثوب، نزيد غرزه هنايا، نخلي هاد الغرزه وغادي نخدم هادي، وغادي نكمل بنفس الطريقة حتى نتحصل على العدد ديال العوينات اللي بغيت. انتما هنايا كما كتشوفوا انايا درت هنايا غير 8 ديال العوينات اللي محتاجه، نتوما تقدروا ديروا اكثر. 1 2 3 4 5 6 7 8، وغادي نضرب هنايا في الثوب ونزيد غرزه هنايا لان السطوق ديالي مازال كيزيد، ولكن العوينات غادي نحبسهم. هاد العوينات هادو غادي نحبسهم، غادي نخدم دابا عادي بحال اللي كنخدم الحصيرة حتى نزيد هنايا 4 ديال الغرزات من هنا و4 ديال الغرزات من هنا. دابا عندي هنايا 16 غرزه، نزيد هنايا 4 من هنا هي 20، وغنزيد 4 من هنا هي 24 اللي غادي تكون عندي ديال الغرزات في هذا السطوق هذا ان شاء الله. نخدم معكم شوية. تنساوش البنات بارطاجيو الفيديو، الله يجازيكم بخير، j'aime وتعليق من فضلكم. وصافي اللي ما فهمتش شي حاجة تخليها ليا في commentaire، انا غادي نجاوبها ان شاء الله. هنايا انا خدمت هنايا توصلت ل 24 غرزه. دابا غادي نزيد وحده هنايا الاخيرة اللي غنزيدها. باش تولي عندي 15 باش تجيني الخدمة مقاده. وغادي نبدا الكورميطه، غادي نخلي الغرزه الاولى والثانية وغادي نخدم الثالثة وغادي نكمل الباقي عادي بحال الحصيرة حتى الجهة الثانية، عاد غنبدا كورميطه اخرى. انا وصلت للجهة الاخرى، خدمت حتى بقاو لي هنا 3 ديال الغرزات، ها الاولى وها الثانية، غادي نخليهم وغادي نخدم الثالثة بحال هكا. دابا تكونات عندي هنايا واحد الكورميطه غادي تطلع من هاد الجنب، وواحد الكورميطه هنايا غادي تطلع من هاد الجنب. انا عندي هاد الحرير هذا قصير، غادي نقطع دابا الثوب وغادي نرجع نكمل معكم.